اقنع مني يا جنرال. لا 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 يمكن اقنع منك، انت اقنع مني. خلينا نلعبها على طريقتي. لا يا حبيبي ما حزرت، نلعبها على طريقتي انا. انا فهمان لعبتي كتير منيح. يا حبيبي اذا انت فاهم لعبتك كتير منيح، العماد عون ملك بلعبته وما حدا بيفرض علي العابه. بعدين ليش تحبسيني هيك؟ ليش تحبسني هيك؟ حتضلها محبوسة بحصتك وإلا حنلعبها فرنجية؟ لا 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 يمكن، لك خليها تضلها محبوسة 60 سنة و70 يوم ولا بلعب فرنجية. لك يا جنرال، يا جنرال، نحن عم نلعب طولة زهر محبوسة أو فرنجية، مش انتخابات رئاسية.